هذا كان F 1 وال I وال J رسمناهم. ال F 3 راح افترضه هيك. هلا بتقلي ال A كيف بده يكون؟ للصراحة ال A انت فيك تاخذ الاتجاه اللي بدك اياه لإله. ال A كبداية فيك ترسمه اتجاه وهمي، بس نحن معودين بال problème ات نرسمه بطريقة شوي منطقية. يعني مثلا اذا عم يتحرك، عم يتحرك بس هيدا كل طريقه عم يتحرك هيك، الواحد بيتشجع يرسم ال A هيك، يمكن هيك ويمكن يكون بالعكس. هلا هون بغض النظر كيف عم يتحرك هيدا، يلا نفترض انه عم يتحرك هيك، خلينا نرسم ال A هيك. هلا ال point d'application لل A ما بعرف وين، شو بعرف، خدها هون مثلا. OK، قلت لي هلا بدي اعمل projection، فيك تعمل projection على.